أو أطاحت قضية اقتحام أعضاء من هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في الطائف الأسبوع الماضي برئيس عام هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في الطائف الشيخ عبد الله الأسمري من منصبه ونقله تأديبيا إلى مكة وتعيين الشيخ يحيى الحازم بديلا عنه. قبل الحديث عن هذا الموضوع خلونا نشوف هذا التقرير ثم نعود للنقاش مع ضيوفنا الأعزاء. صدر قرار بإنهاء تكليف رئيس هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمحافظة الطائف ونقله إلى منطقة مكة المكرمة. إنهاء التكليف وبحسب ما نشر في صحيفة الرياض جاء بناء على خلفية اقتحام أعضاء الهيئة للنادي الأدبي بالطائف بداعي الاختلاط في الأمسية الشعرية التي أقامها النادي للشاعر أمين العصري والشاعرة هدى الدغفق وما تبع ذلك من مشادة كلامية بين رئيس النادي الأدبي وأعضاء الهيئة. أهلا وسهلا بكم من جديد. شكرا للزملاء على هذا التقرير. للحديث عن هذا الموضوع ينضم معي في الاستوديو عضو مجلس الشورى ورئيس نادي الرياض الأدبي سابقا الدكتور سعد البازعي. أهلا وسهلا بك دكتور. أهلا بكم، شكرا للاستضافة. نعم شكرا لحضورك معنا. وأيضا سيلتحق بنا هاتفيا بعد قليل رئيس نادي الطائف الأدبي ومدير صحيفة مكة في الطائف الأستاذ عطا الله الجعيد. أحب أنوه أيضا أن حاولنا التواصل مع الأخوة في هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، الزملاء تواصلوا معهم لا إجابة، اعتذروا عن الحضور في هذه الحلقة. كالعادة أنا دائما أحب أن الآراء كلها تكون ممثلة، وعلى الهيئة أو المسؤولين فيها أنه غيابكم لا يعني أن نلغي الحلقة. الحلقة بتصير. وبالنسبة للمتعاطفين مع هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لكم الحق في التعاطف، ولكن في نفس الوقت لكم حق علينا أنه الهيئة تكون ممثلة. حاولنا مرارا وتكرارا حتى نشوف وجهة النظر الأخرى، ولكن للأسف لا مجيب حتى تكون النقطة واضحة عندكم. يعني دكتور سعد أهلا وسهلا بك. أهلا بك. خلني بس تاريخيا يعني أبغاك تصف لي العلاقة بين الأندية الأدبية وهيئة الأمر بالمعروف. هل هذه الأحداث متكررة دائما؟ هل هذا الخلاف أو التوتر في العلاقة هو خلاف بين النادي الأدبي وبين التيار الديني ممثل في الهيئة، أم أنه في بعض أفراد الهيئة؟ ما الذي يحدث دائما بالضبط؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا الحقيقة أنه هذا حدث لفت للأنظار لأنه غير معتاد. يعني الهيئة ليست حاضرة في الأندية. هناك رجال حسبة وهذولا مختلفين عن الهيئة كما تعلم، حضروا ويحضرون للأندية أحيانا ويبدون وجهة نظرهم، وكذلك جمعية الثقافة والفنون. لكن الهيئة تحديدا كانت دائما بعيدة عن النادي. أنا كنت في النادي لسنوات وليس فقط أثناء رئاستي لمجلس إدارة النادي في الرياض، وإنما على مدى 20 عاما لا أذكر أن حادثة واحدة أتى فيها أحد من أفراد الهيئة ليقول شيئا. طبعا حصل في جدة مشكلة أذكر، واعترضوا على وجود السيدات في المسرح فيما يبدو أنه اختلاط. وأيضا حادثة شهيرة نعم ذكرتها الآن على حياة الشاعر المرحوم محمد الثبيتي رحمه الله. يعني كان أيضا احتفاء به عندما فاز بجائزة، واضطروا أن يهربوا الشاعر من الخلف لأنه كان في تهديد بالاعتداء عليه. نعم. فهذا من 20 سنة يمكن أو كذا. لكن أيضا تظل هذه حالات معزولة. يعني الهيئة لم تربط أو لا تربط عادة بالأندية الأدبية. بس يا دكتور، هل الواقع طبيعي لما اليوم تصير هذه الحادثة وتسترجع تاريخيا موقف مشابه منذ 20 عام؟ يعني لا، وضع غير طبيعي لا شك. طيب أنتم لما أنت كنت في رئاسة النادي أكيد يصير عندكم تحوط من مثل هذا ما يحدث، لأنه هناك من يحضر النادي الأدبي حتى يتذوق، حتى يسمع، حتى يكتشف فكرة جديدة، حتى يحيي ويصفق مادة جميلة سواء كانت نثرية ولا شعرية ولا أيا كانت. لكن عندما يحضر أحد وهو متأبط شر
من باب الحساب أو من باب أنه يقمع هذا أو يقمع ذيك، أو هذا ما خلاكم يصير بينكم اجتماع مثلا مع القيادات العليا في هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أجل تنظيم العلاقة؟ في نادي الرياض الأدبي لم يحدث، لأنه المشاكل كانت نادرة، يعني لا أذكر مشكلة محددة. إنما في الأندية الأخرى يعني يفترض أنه حصل شيء من هذا القبيل. يعني نادي مثل نادي جدة مثلا حصلت فيه مشكلة مرتين تكررت. يفترض أن يحدث شيء مثل هذا. لكن أيضا الأندية لاحظ أنها مرتبطة بوزارة الثقافة والإعلام. يعني الوزارة مشرفة على الأندية مثل ما هي مشرفة على جمعية الثقافة والفنون بفروعها. فيفترض أيضا أنه الجانب أو القسم الثقافي من الوزارة، وزارة الثقافة، يكون لها أيضا صلة بالموضوع. يعني هي الآن الحقيقة إذا صار مشكلة تبتعد، ولكن لو حصل يعني مشكلة مع مثل هيئة تبتعد، يعني لأنها فيها مسؤولية. لا يعني من باب اتقاء الشر، بعد الشر يمكن ما نقصد الهيئة، لكن القلق اللي ممكن يصير. أي نعم. لأن الناس صار حساسة، بس احنا بنناقش مواضيع الهيئة، إذا أخطأت على الناس بنناقش ده الموضوع دائما وأبدا. معي عطلة الجعيد زميلنا الصحفي ورئيس النادي في، مساك الله بالخير. هلا مساء الخير اخوي علي، وارحب فيك والدكتور سعد البازعي والاخوه والاخوات مشاهدي برنامج يا هلا. ما الذي حدث بالضبط؟ طبعا خلني بس في البدايه احييك لاسباب كثيره، لانك الحقيقه شعلت نشاط في الطائف، وانت ابن بار لهذه المدينه الرائعه، كتله من النشاط على المستوى الحقيقة الإعلامي وحتى على المستوى الأدبي وحتى على المستوى الاجتماعي، فشكرا لك من أجل الوطن ومدينتك. لكن صف لي ما الذي حدث بالضبط في الطائف في النادي الأدبي عندكم؟ شكرا أخي علي على هذه الكلمات. إن شاء الله نكون عند حسن ظن مدينتنا وكذلك وطننا الكبير. الموضوع طبعا ربما يكون له تداعيات سابقة منذ تقريبا 2 عندما استضافت المملكة ملتقى الشعر الخليجي. هذا الملتقى الذي يقام لأول مرة بالمملكة وحظية الطائف والنادي بشرف تنظيم هذا الملتقى. عندما عقد الملتقى لا أخفيك شارك فيه عدد من الشعراء والشاعرات من دول مجلس التعاون الخليجي. وقبل أن يقام الملتقى تقريبا بأسبوعين كانت هناك حملة شرسة كبيرة من قبل ما يسمى المحتسبون، سواء على المستوى الرسمي أو على المستوى الشعبي، من خلال المخاطبات للجهات المسؤولة، من خلال رسائل الجوال والاتصالات المباشرة لإعاقة إقامة هذا الملتقى، والذي عقد بموافقة من المقام السامي وكذلك بموافقة من وزارات المجلس التعاون الخليجي الثقافة والإعلام. حقيقة تلك الأيام لا يمكن أن ننساها، سواء هنا في النادي أو أثناء إقامة الملتقى من المشاركين، إلا أن الحمد لله استطعنا بتضافر الجهود وبتعاون الجهات المختصة أن ينجح هذا الملتقى. ربما كان هناك بعض الإشكاليات من قبل عدد من المحتسبين، وفي تلك الفترة لا أخفي كان هناك تعاون يعني ربما يكون مقبول إلى حد ما من قبل هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي حضرت وشاهدت. هو عطلة على أساس الوقت، بس أبغى الحدث الأخير بالضبط. نعم، الحدث الأخير يعني آخر. ما هو أنا يعني الآن لماذا حدث هذا؟ لأن له تداعيات سابقة. بعد ذلك بعام، العام الماضي أقمنا دورة بعنوان جماليات الصوت اللغوي للدكتور عبد العزيز الطلحي في النادي، وكان الإعلان في النادي كتبنا للرجال والنساء، ثم اقتنصوا هذه العبارة وكتبوا عليها بأن الدورة مختلطة. وللأسف الشديد أن مركز هيئة الشرقية، وهو المركز الذي حدث فيه الواقعة الأخيرة، قام بمخاطبة مديره، والذي على ضوئه خاطب محافظ الطائف وكتب في خطابه عبارة وقد ثبت لنا ذلك، رغم أنه لم يكن هناك طبعا دورة مختلطة، وكادوا فعلا
أن يوقفوا الدورة لولا حكمة المسؤولين في محافظة الطائف. كل ذلك لا شك ربما لم يعجب البعض، ومن خلال هذه الأمسية الأخيرة استأنف المحتسبون بين قوسين حملتهم على النادي من خلال هذه الأمسية الأخيرة، وقاموا بنفس الدور للأسف الشديد. ولكن استجابة الهيئة لمثل هؤلاء من خلال ما شاهدتم جميعا من حضورها للنادي بطريقة غير نظامية جعلنا نتخذ هذا الموقف القوي الذي اتخذه النادي. طيب، لما أنتم الموقف الآن هذا النقل بناء على ماذا؟ هل هو بناء على إعداد محضر بالقضية وديتوه لوزارة الثقافة والإعلام ودوهم للهيئة، ولا أنتم خاطبتوا قيادات الهيئة مباشرة؟ وفي نفس الوقت ما الذي تطالبون به أنتم اليوم حتى بعد هذا النقل؟ هو المشكلة أخوي علي، أنا لا أخفيك، في المرة السابقة اتصلت مباشرة بمدير هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في الدورة التي كادت أن توقف، وحينما حدث نقاش بيني وبينه للأسف الشديد قال عبارة ربما نشرت في تلك الفترة في صحيفة مكة، وقال أنتم أخطأتم أخوي عطلة، إعلانكم عن الدورة واضح جدا للرجال والنساء، وهذه الواو واو المعية، ولم يعلم أن تخصصي الدقيق لغة عربية، فلا أخفيك أنني أعطيته درسا كاملا في الفرق بين واو المعية وواو العطف، وهذه كما يعلم الجميع أنها واو عطف وليست واو معية. النادي لا أخفيك اتخذ إجراء رسميا، خاطب مباشرة معالي محافظ الطائف باعتباره الحاكم الإداري، وكذلك مخاطبة وزارة الثقافة والإعلام، وتزويد أمارة منطقة مكة المكرمة بصورة من المحاضر المعدة في ذلك. شكرا لك عطلة الجعيد، رئيس النادي الأدبي في الطائف ومدير مكتب صحيفة مكة هناك أيضا. بس الجمهور يا هلا الحقيقي والمثابر والصادق اللي معنا من سنوات طويلة هم وشركائنا في الهم وفي الفرح والترح. أنا دائما كنت أقول أحيانا أشعر بحرج وحزن عندما أتخيل أن هناك مشاهد عربي أو مشاهد في أي بلد في العالم يناقش بعض حلقات يا هلا، يعني من ضمن الحلقات هذا الموضوع. لكن هذه همومنا ومشاكلنا، إن شاء الله يوم من الأيام نكون حنا يعني ملهمين للعالم وتكون قضايانا أكبر من هذا. دكتور، تعليق على ما سمعت. نعم. وأنا بستثمر وجودك وبسأل سؤال: من الجهة اللي ممكن تجعل العلاقة بين الأدب والثقافة والفكر والتيار الديني أو أهل الاحتساب أو الهيئة علاقة مبنية على قوانين ومهنية وغير محرجة؟ الحقيقة صعب تسمية جهة معينة. أعتقد أن هناك آلية يمكن أن تعتمد لضبط هذه العلاقة، لأنه مو بالضرورة يكون هناك مودة ومحبة يعني، لكن قد يكون هناك احترام متبادل، قد يكون اختلاف في الرأي، لكن ضمن فضاء تحكمه أنظمة وقوانين. هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تقوم بدور مهم لا شك، يعني في مسألة عندما يقبضون على وكم مخدرات أو عندما يقبضون على يعني ناس تسيء للبلد، لا شك أنه هذا مهم، لكن الهيئة أحيانا تمارس سلطة فوق كل السلطات، وهذه مشكلة لأنه الأمر مفلوت وهم متروكون يفسرون الأمور كما يرون. يعني ما هو الاختلاط مثلا؟ في المملكة اليوم تعيش حالة من التطور جعلت كثير من المؤسسات محتاجة إلى أن تشرك المرأة في العمل اليومي، يعني البنوك، المستشفيات، المؤتمرات التي تقام كلها فيها اختلاط. والاختلاط أيضا أمر مختلف عليه دينيا، يعني ليس هناك رأي واضح وصارم تجاه ما هو الاختلاط وما هو المحرم منه. المعروف أن الخلوة محرمة، يعني خلوة الرجل بغير امرأة يعني. لكن هنا المشكلة مجلس الشورى وجهات أخرى حاولت أن يكون للهيئة ضوابط واضحة ومعلنة، يعني دليل إرشادي.
أكثر من عضو من زملاء في هيئة في مجلس الشورى طالبوا الهيئة أن يكون لها دليل إرشادي يوضح للناس ما هو الممنوع وما هو المسموح، أو ما هو الممنوع. طبعا المسموح القاعدة هي الإباحة طبعا، لكن الهيئة ترفض هذا. يعني طوال السنوات الماضية ترفض أن يكون هناك شيء واضح ما هي الحدود التي يقف عندها عضو الهيئة. المعتاد من الهيئة أن تقول هذه تصرفات فردية، وهي قد تكون فعلا تصرفات فردية، لكن المشكلة كيف تضبط التصرفات الفردية إذا لم يكن عندك نظام واضح نعم يقود طيب العضو. خليني عشان الوقت دكتور بسألك سؤال. عندما أنت كنت عشت تجربة رئاسة النادي الأدبي ومهموم أنت بالأدب والثقافة في السعودية، عندما يعني تجتمعون أنت والزملاء سواء كنت في الرئاسة أو خارجها، لما تصير مثل هذه الأحداث هل هي تبعث في يعني الإحباط تجعلكم يعني مترددين، أم أنها بالعكس يعني ممكن تعطيكم إصرار على أن تقدموا أفضل ويصير دوركم تنويري أكثر في المجتمع؟ لا شك أنه هناك رفض للانصياع لمثل هذه الممارسات. يعني هناك البعض طبعا، البعض قد يعني يفضل الاستكانة والمسالمة وتغيير الأنظمة والتنازل عن حقوق المؤسسة الثقافية في وجه مثل هذه الممارسات، لكن الغالب في الواقع هو العمل ضمن ما يرضي الضمير وما نعتقد أنه هو الصحيح. الآن مجالس إدارات الأندية كلها على فكرة فيها نساء يحضرن اجتماعات مجلس الإدارة. طيب هذا اختلاط إذا كان يعني، وهذا بقرار من الدولة أن يكون هناك عضوية. مجلس الشورى طبعا أكبر مثال. فالممارسات تأتي من الهيئة أو من رجال الحسبة أحيانا هي ممارسات لا شك مثبطة لمن يريد أن أو لمن هو جاهز لكي يثبط. نعم شكرا لك دكتور سعد البازي عضو مجلس الشورى السعودي ورئيس النادي الأدبي في الرياض سابقا. شكرا لعطله الجعيد كان معنا هاتفيا. أحب أنوه من جديد كنا نتمنى أن تكون معنا الهيئة، الزملاء تواصلوا معهم لا يجيبون لا المتحدث ولا الرجل اللي تم نقله إلى مكة تأديبيا. فاصل ونعود لكم بعد قليل في ملف آخر.